السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم طلاب وطالبات الصف الثاني الثانوي الأزهري. وقبل شرح الدرس نسمع إلى أبيات ألفية ابن مالك رحمه الله، ثم أقوم بشرح الأبيات. سالم العين الثلاث اسما أنل اتباع عين فاءه بما شكل، إن ساكن العين مؤنثا بدا مختتما بتاء أو مجردا، وسكن التالي غير الفتح أو خففه بالفتح فكلا قد رووا، ومنعوا اتباع نحو ذروة وزبية وشذ كسر جروة، ونادر أو ذو اضطرار غير ما قدمته أو لأناس انتما. ذكر ابن مالك في هذه الأبيات كيفية جمع الاسم المؤنث الثلاثي جمع مؤنث سالم. قال ابن مالك: والسالم العين الثلاثي اسما أنل اتباع عين فاءه بما شكل، إن ساكن العين مؤنثا بدا مختتما بالتاء أو مجردا. فذكر ابن مالك في هذين البيتين 6 شروط فيما يراد جمعه جمع مؤنث سالم، أو فيما يراد جمعه بالألف والتاء، وهي علامة جمع المؤنث السالم مع تغيير عينه عند جمعه جمع مؤنث سالم. ما معنى مع تغيير عينه؟ نحن أخذنا في جمع الاسم الصحيح جمع مؤنث سالم أنه لا يحدث تغيير في بناء مفرده عند جمعه جمع مؤنث سالم. فأقول في جمع معلمة معلمات، وفي جمع طبيبة طبيبات. فهل حدث تغيير في بناء المفرد؟ لم يحدث تغيير، غير أنك أضفت الألف والتاء علامة جمع المؤنث السالم، وحذفت علامة التأنيث حتى لا تجمع بين علامتي تأنيث. لكن هل كل الأسماء هكذا لا يحدث فيها تغيير عند جمعها جمع مؤنث سالم؟ لا، هناك الاسم المؤنث الثلاثي السالم العين من الإعلال والتضعيف يحدث تغيير في عينه إذا جمعته جمع مؤنث سالم. وسأشرح ما معنى الاسم المؤنث الثلاثي السالم العين من الإعلال والتضعيف في الشروط بإذن الله. ما المراد بعينه؟ فعندما أقول مثلا هند مثلا، هذا اسم مؤنث ثلاثي سالم العين من الإعلال والتضعيف. فأين فاء الاسم، وأين عين الاسم، وأين لام الاسم؟ فاء الاسم هو الهاء، وعين الاسم هو النون، ولام الاسم هو الدال. أقول ذلك لأني إذا قلت يحدث تغيير في عين الاسم تعلم أين عين الاسم. قال ابن مالك: والسالم العين الثلاثي اسما أنل اتباع عين فاءه بما شكل، إن ساكن العين مؤنثا بدا مختتما بالتاء أو مجردا. وهل لابد من ربط الشرح بالأبيات؟ وهل من الممكن أن يأتي في الامتحان ويقول لك مثلا اشرح بيتا أو بيتين واستخرج القاعدة الصرفية أو نحو ذلك؟ نعم، قد يأتي ببيت أو بيتين ويقول لك مثلا استخرج القاعدة الصرفية أو نحو ذلك، لأنه أتى في تدريبات كتاب المعهد ببيت من الأبيات السابقة وقال: اشرح قول ابن مالك الآتي وبين سبب المنع والشذوذ، ومنعوا اتباع نحو ذروة وزبية وشذ كسر جروة. إذا لا بد من ربط الشرح بالأبيات حتى تستطيع أن تفهم الأبيات إذا أردت أن تحصل الدرجة النهائية في النحو أو الصرف. فذكر ابن مالك في هذين البيتين الموجودين أمامنا الآن 6 شروط فيما يراد جمعه جمع مؤنث سالم، ويحدث تغيير في عينه عند جمعه جمع مؤنث سالم. الشرط الأول أن يكون اسما مثل هند ودعت وسجدة وجفنة، وهذا الشرط يخرج الوصف مثل ضخمة، فهذا وصف لمؤنث، فيمتنع تغيير عينه عند جمعه جمع مؤنث سالم لأنه وصف. ويشترط في الذي يحدث تغيير في عينه عند جمعه جمع مؤنث سالم أن يكون اسما، وهذا وصف. يعني يقال في جمع ضخمة ضخمات. فهل حدث تغيير في عين هذا الوصف؟ لا. أين عين هذا الوصف؟ عين هذا الوصف هو حرف الخاء، فهو ساكن قبل الجمع وساكن بعد الجمع، فجمع ضخمة جمع مؤنث سالم ضخمات. الشرط الثاني الذي ذكره ابن مالك للاسم الذي يحدث فيه تغيير في عينه عند جمعه جمع مؤنث سالم أن يكون ثلاثيا مثل هند وسجدة وحجرة. فهذه أسماء أو أعلام ثلاثية بغض النظر عن تاء التأنيث. يعني إذا نظرنا في هذه الأسماء نجدها تتكون من 3 أحرف بغض النظر عن تاء التأنيث. فهذا الشرط يخرج الاسم الرباعي مثل زينب، فيمتنع تغيير عينه عند جمعه جمع مؤنث سالم لأنه ليس ثلاثيا بل هو رباعي. رباعي يعني يتكون من 4 أحرف.
فعند جمع هذا الاسم زينب جمع مؤنث سالم فلا يحدث تغيير في عينه عند جمعه جمع مؤنث سالم، فتقول زينبات. هل حدث تغيير في عين هذا الاسم وهو حرف الياء؟ لم يحدث تغيير في حرف الياء، فحرف الياء كان ساكنا قبل الجمع وكان ساكنا بعد الجمع، ولم يحدث تغيير في هذا الاسم في عين هذا الاسم لأنه ليس ثلاثيا بل هو اسم رباعي. الشرط الثالث أن يكون مؤنثا سواء كان مختتما بتاء التأنيث مثل سجدة أو مجردا من تاء التأنيث مثل هند. قال ابن مالك مشيرا إلى هذا الشرط مختتما بالتاء أو مجردا. الشرط الرابع أن يكون ساكن العين، يعني يشترط في الاسم الذي يحدث تغيير في عينه عند جمعه جمع مؤنث سالم أن يكون ساكن العين مثل هند، فهند اسم ثلاثي لمؤنث ساكن العين، فنلاحظ أن حرف النون حرف ساكن، فهذا الشرط يخرج الاسم الثلاثي المؤنث محرك العين مثل شجرة، فنلاحظ أن عينه وحرف الجيم حرف متحرك بالفتح وليس ساكنا، لذلك يمتنع تغيير عينه عند جمعه جمع مؤنث سالم. فأقول في جمع شجرة شجرات، فهل تغيرت عين هذا الاسم؟ لا، لم تتغير عين هذا الاسم. إذن يشترط في الاسم الذي يحدث تغيير في عينه عند جمعه جمع مؤنث سالم أن يكون ساكن العين، لكن إذا كان محرك العين مثل شجرة لا يحدث تغيير في عينه عند جمعه جمع مؤنث سالم. الشرط الخامس الذي أشار إليه ابن مالك أن يكون غير معتل العين، يعني تكون عينه صحيحة وليست حرفا من حروف العلة الواو أو الألف أو الياء، فهذا الشرط يخرج الاسم الثلاثي المؤنث الساكن العين الذي عينه حرف علة مثل بيضة، فهذا اسم ثلاثي ومؤنث وساكن العين لكن يمتنع تغيير عينه عند جمعه جمع مؤنث سالم، بل تبقى كما هي. لماذا؟ لأن عينه حرف من حروف العلة، فأقول في جمع بيضة بيضات، فأقول في جمع بيضة بيضات، فعين الاسم وهو حرف الياء كان ساكنا في المفرد وساكنا في الجمع ولم يتغير، والسبب في ذلك أنه حرف من حروف العلة، ويشترط في الاسم الذي يحدث تغيير في عينه عند جمع جمع مؤنث سالم أن يكون غير معتل العين، يعني ليس حرفا من حروف العلة. الشرط السادس أن يكون غير مضاعف العين، فهذا الشرط يخرج ما كانت عينه مضاعفة، يعني إذا كان الاسم عينه مضاعفة يمتنع تغيير عينه عند جمعه جمع مؤنث سالم مثل جنة، فهذا اسم مع أنه اسم وثلاثي ومؤنث وعينه ليست حرفا من حروف العلة لكن يمتنع تغيير عينه عند جمعه جمع مؤنث سالم، فأقول في جمع جنة جمع مؤنث سالم جنات، فهل حدث تغيير في عين هذا الاسم؟ لم يحدث تغيير في عين هذا الاسم، فحرف النون كما هو بقي كما هو قبل الجمع وبعد الجمع، والسبب في عدم تغيير عين هذا الاسم هو أن حرف النون وهو عين الاسم مضاعف، ويشترط ألا يكون مضاعفا. وإلى الشرط الخامس والسادس أن يكون غير معتل العين وأن يكون غير مضاعف العين أشار ابن مالك إليهما بقوله والسالم العين، أي السالم العين من الإعلال والتضعيف، يعني ما كانت عينه صحيحة غير معتلة ولا مضاعفة. إذن يشترط لتغيير عين الاسم الذي يراد جمعه جمع مؤنث سالم 6 شروط. الشرط الأول أن يكون اسما، الشرط الثاني أن يكون ثلاثيا، الشرط الثالث أن يكون مؤنثا، الشرط الرابع أن يكون ساكن العين، الشرط الخامس أن يكون غير معتل العين، الشرط السادس أن يكون غير مضاعف العين. ونلاحظ أن الشروط التي ذكرت قد تحققت في الأعلام والأسماء التي أمامنا، دعد وهند وجمل وسجدة وزفرة وحجرة وخطوة وكسرة وسدرة، ولكن إذا تأملنا في هذه الأسماء والأعلام مع أنها تحققت فيها الشروط فكلها أسماء وكلها ثلاثية وكلها مؤنثة وكلها عينها ساكنة وصحيحة، يعني غير معتلة، وكلها عينها غير مضاعفة، لكن حركة الفاء ليست واحدة، فحركة الفاء في هند وكسرة وسدرة مكسورة،
يعني حرف الهاء مكسور وحرف الكاف مكسور وحرف السين مكسور، فحركة الفاء في هذه الأسماء هند وكسرى وسدرة مكسورة، وحركة الفاء في دعد وسجدة وزفرة مفتوحة، وحركة الفاء في جمل وحجرة وخطوة مضمومة. فهل كل هذه الأسماء أو الأعلام المؤنثات تأخذ نفس الحكم أم أن الحكم يختلف باختلاف حركة الفاء؟ أقول السؤال مرة أخرى، هل كل هذه الأسماء أو الأعلام المؤنثات تأخذ نفس الحكم أم أن الحكم يختلف باختلاف حركة الفاء إذا جمعت هذه الأسماء أو الأعلام جمع مؤنث سالم؟ والجواب الحكم يختلف باختلاف حركة الفاء، وذلك على النحو الآتي: أولا إذا كانت فاء الاسم مفتوحة، فإذا كانت فاء الاسم مفتوحة يجب في عينه وجه واحد عند جمعه جمع مؤنث سالم، وهذا الوجه هو الإتباع، فيجب الإتباع، يعني يجب فتح عينه إتباعا لحركة فائه، فكما أن الفاء مفتوحة فكذلك تكون حركة العين مفتوحة عند جمع هذا الاسم جمع مؤنث سالم. ونأخذ أمثلة للتوضيح، فعندما يقول لك مثلا اجمع الكلمات الآتية جمع مؤنث سالم: دعت وجفنة وسجدة وزفرة، فإذا نظرنا في هذه الكلمات نجد أن هذه الكلمات كلها ثلاثية وكلها أسماء وكلها مؤنثة وكلها عينها ساكنة وصحيحة، يعني غير معتلة، وكلها عينها غير مضاعفة، يعني الشروط قد تحققت في هذه الكلمات. إذن العين ستتغير عندما تجمع هذه الكلمات جمع مؤنث سالم. لكن كيف تتغير هذه العين؟ ننظر إلى الفاء، فإذا كانت الفاء مفتوحة فيجب وجه واحد فقط في العين وهو الإتباع، يعني تكون العين تابعة لحركة الفاء، فأقول في جمع دعت دعدات، وفي جمع جفنة جفنات، وجمع سجدة سجدات، وجمع زفرة زفرات. ما الذي حدث عند جمع هذه الكلمات؟ فتحت عينها بعدما كانت ساكنة إتباعا لفاء الكلمة، ففاء الكلمة مفتوحة، فجعلت العين مفتوحة أيضا تابعة لحركة الفاء ففتحت أيضا. فنلاحظ أن فاء هذه الكلمات حرف مفتوح، فالدال في دعد حرف مفتوح، والجيم في جفنة حرف مفتوح، والسين في سجدة حرف مفتوح، والزاي في زفرة حرف مفتوح، وعين هذه الكلمات كلها حرف ساكن، فالعين في دعد حرف ساكن، والفاء في جفنة حرف ساكن، والجيم في سجدة حرف ساكن، والفاء في زفرة حرف ساكن. فلما جمعت هذه الكلمات جمع مؤنث سالم أتبعت العين لحركة الفاء ففتحت العين، فقلت دعدات وجفنات وسجدات وزفرات. إذا كانت فاء الاسم مفتوحة انظر إلى فاء الاسم مع تحقق الشروط السابقة، إذا كانت مفتوحة يجب في عينه وجه واحد فقط وهو الإتباع، يعني يجب فتح عينه إتباعا لحركة فائه. وإلى هذا الحكم أشار ابن مالك بقوله: والسالم العين الثلاثي اسما أنل إتباع عين فاءه بما شكل. ما معنى أنل؟ أنل يعني إمنح الاسم الثلاثي السالم العين من الإعلال والتضعيف، وقد شرحت ما معنى الاسم الثلاثي السالم العين من الإعلال والتضعيف عند شرح الشروط. قال ابن مالك: أنل يعني امنح الاسم الثلاثي السالم العين من الإعلال والتضعيف إتباع عين فاءه بما شكل، يعني اجعل عينه الساكنة تتبع الحركة التي شكلت بها الفاء، اجعل عينه الساكنة تتبع الحركة التي شكلت بها الفاء، فالفاء كانت مفتوحة فكذلك تكون العين مفتوحة، وذلك عند جمعه جمع مؤنث سالم. وقد ورد جمع الاسم الثلاثي سالم العين الذي فتحت عينه وجمع جمع مؤنث سالم في آيات كثيرة. ورد في قوله تعالى: فلا تذهب نفسك عليهم حسرات، وفي قوله تعالى: زين للناس حب الشهوات، وفي قوله تعالى: ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت، وفي قوله تعالى: وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين. فقد يأتي بآية من هذه الآيات ويقول لك مثلا: استخرج جمع المؤنث السالم واذكر مفرده واذكر ما حدث فيه من تغيير عند الجمع. فكيف تجيب على هذا السؤال؟ والإجابة على النحو الآتي: تجيب وتقول: جمع المؤنث السالم في الآية الأولى حسرات ومفرده حسرة،
والتغيير الحاصل هو أن العين فتحت إتباعا لحركة الفاء. التغيير الحاصل هو أن العين فتحت إتباعا لحركة الفاء، فالسين في المفرد كانت ساكنة، فلما جمع هذا المفرد جمع مؤنث سالم فتحت السين إتباعا لحركة الفاء. وجمع المؤنث السالم في الآية الثانية الشهوات ومفرده الشهوة. وجمع المؤنث السالم في الآية الثالثة غمرات ومفرده غمرة. وجمع المؤنث السالم في الآية الرابعة همزات ومفرده همزة. والتغيير الحاصل واحد في كل هذه الكلمات، فكما قيل في التغيير الحاصل في حسرة يقال في شهوة ويقال في غمرة ويقال في همزة، فقد فتحت العين إتباعا لحركة الفاء. نأتي للحالة الثانية من حالات الاسم الثلاثي المؤنث السالم العين من الإعلال والتضعيف إذا كانت فاؤه مقصورة أو مضمومة. مقصورة مثل هند وكسرة وسدرة، ومضمومة مثل جمل وخطوة وحجرة. أخذنا في الحالة الأولى إذا كانت فاء الاسم الثلاثي المؤنث السالم العين من الإعلال والتضعيف إذا كانت فاؤه مفتوحة يجب في عينه وجه واحد فقط وهو الإتباع، يعني يجب فتح عينه إتباعا لحركة فائه إذا جمع مؤنث سالم. هذا هو الحكم في الحالة الأولى إذا كانت الفاء مفتوحة. فما الحكم إذا كانت الفاء مكسورة أو مضمومة؟ والجواب يجوز في عينه ثلاثة أوجه عند جمعه جمع مؤنث سالم. الوجه الأول الإتباع، وهذا الوجه وإن كان جائزا هنا إذا كانت الفاء مكسورة أو مضمومة فهو واجب هناك إذا كانت الفاء مفتوحة، فإذا كانت الفاء مفتوحة فالإتباع واجب، وإذا كانت الفاء مكسورة أو مضمومة فالإتباع جائز. أقول مرة أخرى، إذا كانت الفاء مفتوحة فالإتباع واجب، وإذا كانت الفاء مكسورة أو مضمومة فالإتباع جائز. فإذا كانت فاء الاسم الثلاثي المؤنث السالم العين مقصورة أو مضمومة يجوز في عينه ثلاثة أوجه عند جمعه جمع مؤنث سالم. الوجه الأول الإتباع، فيجوز تبعية العين لحركة الفاء، تتبع العين حركة الفاء، فإذا كانت الفاء مقصورة تكون العين مقصورة، فيقال في جمع مثلا هند هندات، ويقال في جمع كسرة كسرات، ويقال في جمع سدرة سدرات. فتبعت العين وهو حرف النون، تبعت العين حركة الهاء فكسرت مثل الهاء. كذلك حرف السين في كسرة، فعند جمع كسرة أقول كسرات، فحرف السين كسر مثل الكاف وتبع حرف الكاف الكسر. كذلك يقال في جمع سدرة سدرات، فحرف الدال تبع حرف السين في الكسر فكسر مثل حرف السين، فقد كان ساكنا في المفرد فكسر مثل حرف السين عندما جمع مؤنث سالم. كذلك إذا كانت الفاء مضمومة تكون العين مضمومة، فيقال في جمع جمل جملات، ويقال في جمع خطوة خطوات، ويقال في جمع حجرة حجرات. ولقد ورد إتباع العين للفاء المضمومة عند الجمع في آيات كثيرة. ورد في قول الله سبحانه وتعالى إن الذين ينادونك من وراء الحجرات، وفي قول الله سبحانه وتعالى والحرمات قصاص، وفي قول الله سبحانه وتعالى ولا تتبعوا خطوات الشيطان، وفي قول الله سبحانه وتعالى وتركهم في ظلمات لا يبصرون، وفي قول الله سبحانه وتعالى وهم في الغرفات آمنون، وفي قول الله سبحانه وتعالى ويتخذ ما ينفق قربات عند الله. وقد يأتي بآية من هذه الآيات ويقول لك مثلا استخرج جمع المؤنث السالم واذكر مفرده واذكر ما حدث فيه من تغيير عند الجمع. والجواب يكون على النحو الآتي: جمع المؤنث السالم في الآية الأولى الحجرات ومفرده حجرة، وجمع المؤنث السالم في الآية الثانية الحرمات ومفرده الحرمة، وفي الآية الثالثة خطوات ومفرده خطوة، وفي الآية الرابعة ظلمات ومفرده ظلمة، وفي الآية الخامسة الغرفات ومفرده الغرفة، وفي الآية السادسة قربات ومفرده قربة. وتقول في التغيير الحادث في كل ما سبق العين تبعت حركة الفاء. أقول مرة أخرى: التغيير الحاصل أو الحادث
في كل ما سبق العين تبعت حركة الفاء عند جمع هذه الكلمات جمع مؤنث سالم. العين تبعت حركة الفاء فكانت الفاء مضمومة فضمت العين أيضا بعدما كانت ساكنة. إذن الوجه الأول الجائز في الاسم المؤنث الثلاثي السالم العين من الإعلال والتضعيف إذا كانت فاؤه مكسورة أو مضمومة هو الإتباع. الوجه الثاني هو إسكان العين، فيجوز في الاسم المؤنث الثلاثي السالم العين من الإعلال والتضعيف إذا كان مضموم الفاء أو مكسور الفاء يجوز إسكان العين عند جمعه جمع مؤنث سالم. فيقال في هند هندات، فنلاحظ أنني سكنت العين أو ظلت العين ساكنة، ظلت العين ساكنة كما هي. في هند قلت هندات، وكسرة كسرات، وسدرة سدرات. ويقال في جملات، وخطوة خطوات، وحجرة حجرات. إذن العين تبقى ساكنة كما هي، إسكان العين. هذا هو الوجه الثاني إذا كانت فاء الاسم المؤنث الثلاثي السالم العين مضمومة أو مكسورة. الوجه الثالث فتح العين، فيقال في هند هنادات، ويقال في كسرة كسرات، ويقال في سدرة سدرات، ويقال في جملات، ويقال في خطوة خطوات، ويقال في حجرة حجرات. إذن يجوز في عين الاسم المؤنث الثلاثي السالم العين من الإعلال والتضعيف عند جمعه جمع مؤنث سالم إذا كانت الفاء مضمومة أو مكسورة 3 أوجه. الوجه الأول إتباع حركة الفاء، الوجه الثاني إسكان العين، الوجه الثالث فتح العين. وإلى هذه الأوجه الثلاثة أشار ابن مالك بقوله وسكن التالي غير الفتح أو خففوا بالفتح فكلا قد رووا. سكن التالي غير الفتح يقصد سكن الحرف التالي للفاء المضمومة أو المكسورة ويعين الاسم، فسكن العين، يعني سكن العين إذا كانت تالية للفاء المضمومة أو المكسورة، أو افتحها تخفيفا، فهذان وجهان جائزان، إسكان العين وفتح العين في الاسم الثلاثي المؤنث السالم العين المضموم الفاء أو المكسور الفاء، وذلك بجانب الإتباع، فهذا أيضا وجه جائز. لكن في مفتوح الفاء يجب فيه وجه واحد فقط في عينه عند جميع جمع مؤنث سالم، وهذا الوجه هو أيضا الإتباع. وهناك استثناء من الإتباع ذكره ابن مالك في الأبيات، فقال ومنعوا إتباع نحو ذروة وزبية وشد كسر جروة. ما معنى ذروة وما معنى زبية وما معنى جروة؟ ذروة هو أعلى كل شيء، أعلى كل شيء يقال له ذروة. وزبية حفرة الأسد، فيقال لحفرة الأسد زبية. وجروة هو الأنثى من ولد الكلب أو السبع، فيقال للأنثى من ولد الكلب أو السبع جروة. وقد طلب في تدريبات الكتاب المقرر كتاب المعهد فقال اشرح قول ابن مالك الآتي، وذكر قول ابن مالك الذي أمامنا ومنعوا إتباع نحو ذروة وزبية وشذ كسر جروة، فقال اشرح هذا البيت وبين سبب المنع والشذوذ فيما ذكر. فركز في الكلام الذي سيقال حتى تستطيع أن تجيب على هذا السؤال. فمن المعلوم أنه يجوز إتباع عين الاسم الثلاثي المؤنث السالم العين لحركة الفاء، يجوز إتباع العين لحركة الفاء، وذلك إذا كانت الفاء مضمومة أو مكسورة. وأشار ابن مالك في هذا البيت أنه يستثنى من هذا الإتباع مع تحقق شروط صورتان. الصورة الأولى إذا كانت الفاء مضمومة واللام ياء، مثل زبية، هذا هو المثال الذي ذكره ابن مالك. وأذكر مثالا آخر إلى جانب المثال الذي ذكره ابن مالك وهو دمية، فيمتنع الإتباع في زبية ودمية، فلا يصح أن تقول في جمع زبية زبيات ولا في جمع دمية دميات، مع أنه اسم ثلاثي ومؤنث وسالم العين من الإعلال والتضعيف وفاؤه مضمومة. لماذا يمتنع الإتباع هنا؟ يمتنع الإتباع لأن الفاء مضمومة واللام ياء. الفاء مضمومة، حرف الدال مضموم في دمية، والزاي مضموم في زبية، واللام ياء
ولام الاسم ياء، فيمتنع الإتباع، لأنك إذا أتبعت العين لحركة الفاء وضمت العين كما أن الفاء مضمومة فيحدث ثقل في النطق، يحدث ثقل في النطق، لأن الياء سبقت بضمة. فإذا سبقت الياء بضمة فهذا يحدث ثقلا في النطق، لذلك يمتنع الإتباع في هذه الحالة. ولكن الجمع الصحيح أن تسكن الحرف، تسكن العين أو تفتح العين، يعني يجوز الوجهان الآخران، إسكان العين أو فتح العين، فتقول دميات بإسكان العين بإسكان الميم دميات، وزبيات بإسكان الباء يعني إسكان العين، أو الوجه الثاني فتح العين فتقول دميات وزبيات، يعني يجوز وجهان فقط في زبية ودمية عند جمعهما جمع مؤنث سالم، ولا يجوز الإتباع حتى لا يحدث ثقل في النطق. الصورة الثانية التي يمتنع فيها الإتباع إذا كانت الفاء مكسورة واللام واو. قلنا أن الصورة الأولى التي يمتنع فيها الإتباع إذا كانت الفاء مضمومة واللام ياء. الصورة الثانية إذا كانت الفاء مكسورة واللام واو، مثل ذروة، وهذا هو المثال الذي ذكره ابن مالك، وأذكر مثالا بجانب المثال الذي ذكره ابن مالك وهو رشوة، فيمتنع الإتباع في ذروة ورشوة عند جمعهما جمع مؤنث سالم، يمتنع إتباع العين لحركة الفاء، فلا يقال في جمع ذروة ذريوات، ولا يقال في جمع رشوة رشوات، حتى لا تسبق الواو كسرة، حتى لا تسبق الواو كسرة فيحدث ثقل في النطق، فهذا هو سبب المنع. ولكن كيف تجمع ذروة ورشوة جمع مؤنث سالم؟ يجوز فيهما الوجهان الآخران، إما إسكان العين وإما فتح العين، إما أن تسكن العين فتقول ذروات ورشوات، تسكن العين تسكن الراء وتسكن الشين، وإما أن تفتح العين فتقول ذروات ورشوات، لكن الوجه الثالث وهو الإتباع ممتنع. ثم قال ابن مالك وشذ كسر جروة. ما معنى ذلك؟ يعني شذ ما ورد من قول العرب في جمع جروة على جروات جمع مؤنث سالم بكسر الراء، هذا شاذ لا يقاس عليه. وما سبب الشذوذ؟ لأنه قال مبينا سبب المنع والشذوذ، فقد بينت سبب منع جمع زبية على زبيات بضم الباء، وذلك حتى لا تسبق الياء ضمة فيحدث ثقل في النطق. كذلك قد بينت سبب منع جمع ذروة على ذروات بكسر الراء إتباعا لحركة الفاء، وذلك حتى لا تسبق الواو كسرة فيحدث ثقل في النطق. فما هو سبب الشذوذ في جمع جروة على جروات بكسر الراء؟ السبب هو نفس سبب المنع في ذروة، في جمع ذروة على ذروات، حتى لا تسبق الواو كسرة فيحدث ثقل في النطق. ثم ختم ابن مالك الأبيات بقوله ونادر أو ذو اضطرار غير ما قدمته أو لأناس انتمى، يعني إذا جاء جمع الاسم المؤنث الثلاثي سالم العين من الإعلال والتضعيف على خلاف ما ذكر من القواعد السابقة يعني التي ذكرها ابن مالك، فهو إما نادر وإما ضرورة وإما لغة لأناس انتمى، يعني لغة لقوم من العرب. وبذلك أكون قد انتهيت من شرح الدرس، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.